السلام عليكم. كيما على بالكم كاين différence كبيرة بين les pauvres و les riches في كاع les domaines، par exemple في التعليم. مساء الخير بابا. كاميلو، merci. بابا، عطاتنا استاذه تمرين في المسيد. Ah oui، واش قالت لكم فهد؟ قالت لنا الجزائر شحال فيها من نسمه. آه، سهلة هذه. اه، شحال فيها؟ Bon، انا ما على باليش، mais عمو سعيد يعرف، عيطولو. الو، صح سي سعيد، وليدي برك مدولو تمرين، قالوا له الجزائر شحال فيها من نسمه. ما هي عاصمة مدغشقر؟ عاصمة ما بدا، خلاص هاني عرفتها، هاني عرفتها، خلاص هي جات. دقيقة برك. ما هي عاصمة مدغشقر؟ لا لا لا، ماشي السبتة، لا لا، أنا عرفتها، أنا عرفتها، السنغال. ما هي عاصمة مدغشقر؟ ليبيا، ليبيا، اثيوبيا. ما هي عاصمة مدغشقر؟ في الماكلة. Bonjour papa. Bonjour fiston. Ça va? Ça va très bien. Bonjour Alors, maman. Bonjour mon fils. Ça va à l'école? Oui, ça va. Très bien, très bien. Mange, mange. Merci papa. Non, non mon fils. Le couteau dans la main droite et la fourchette dans la main gauche. Ah ok, merci papa. De rien, de rien mon fils. اسمعوني مليح ها، واحد ما يديباسي الخط هذا، هذا نصي وهذا ليك وهذا ليك انتي. بصح با، انا واش قلت لي حقي غير صغير. انت صغيور تدي حقك صغيور، هذه هي. هيا بسم الله، هاي. مصباح نلقاو نجبد. بسم الله قلت لك. هو اللبن ما كانش. سقي بالماء. بسم الله. بينا. هاي تعطيكم ما كي يمرض واحد ولا يتجرح من famille pauvre ولا famille riche ماشي كيف كيف. دكتور رجعي، ها وليدي، ها راح يموت مسكين، خلاص خلاص راح يموت. وش دم دم دم، صبعه صبعه، شوف. وش بيه؟ شوف، ها. اي اي. ماك تشوف وشنو واش كاين؟ ها مفتوح. جرحة خفيفة هذه باك. وزعما يعيش دكتور، زعما يعيش؟ معلوم يعيش، هذه جرحة صغيرة. ما هنانيش قلبي، نبعثو الملكة يداوي، نبعثو خلاص. الو oui، وليدي وليدي هو مفتوح مسكين، هو مفتوح كاع والدم الدم. ايه بنبعثو الملكة ان شاء الله، الطيارة الأولى ويجي ليكم. واش بيك واش بيك؟ قص روحي بالموس، سالي بزاف الدم. يا بنادم يا أخي. هذا دار لي حكاية. روح روح لامك دير لك شوية قهوة تولي مليح، روح روح روح. كريم، يا أخي تجي الفراجيل يا أخي، يا أخي أنا مرة ندخل فيا كاع ما صرالي والو. الضياف كي يجوا عند les riches ولا عند les pauvres ماشي كيف كيف. كيما قلت لك يا وليدي، حنا نسكنوا في سيدي يحيى، alors ما لازمش نتخلطوا مع الفقراء. بصح بابا وين يسكنوا الفقراء؟ الفقراء يسكنوا في عم جاو les invités، نعطيك شوية دراهم روح شري les glaces مع وليدهم، ما تطولوش بزاف، فهمنا؟ صح وليدي صح. قليل عليك شوية. معليش معليش نزيد لك شوية، ماشي problème، على بالي بلي الحالة راهي غالية شوية، هاك و تهلا في روحك. Merci papa. De rien. Les enfants. شوف بالك وبالك وبالك نشوفك نسيت حبه كاكو، راهم جاييني ضياف، بالك تبهدلني يا بالك. راني حاسبتهم كامل، حتى الفتات الفتات وراني حاسبتهم. حتى في les anniversaires وماشي كيف كيف. Joyeux anniversaire. اي روح les cadeaux، هذا ال cadeau الاول تاعي بصحتك، appartement في باري، اي بصحتك بصحتك. وال cadeau ال deuxième تاع ماما. سلام. ماما شات لك طوموبيل. هاك بصح attention la vitesse. ها حلوة يا سمير. صحت بولا. حفظك ولدي حفظك. ايه انا بكري ما كانوش هذا شمعو. علاش كنت حاب نطفيها. معليش معليش يا وليدي معليش. وعلاش ما شريتوش هذيك اللي تجي اللي ياكلوها في سنة حلوة هذوك اللي تجي مدورة. مدورة، هاي مدورة، هاي مدورة. صاي ما ياكلوهاش. كيف كيف، المهم حاجة مدورة وليدي. ما في الصيام. يا بابا. واش كاين؟ واش كاين؟ انا يا عطشت، انا يا انا كرهت، انا يا سما ماكش حاب تصوم؟ انا هكذا. حابب ناكل انا. حاب تاكل؟ شحال في عمرك؟ 5. 5 سنين. على بالك انا كي كان في عمري عامين و5 شهور، استغفر الله، عامين و6 شهور كنت نصوم. بابا بابا، انت عايش، انا حاب نصوم. اوه وليدو، كل عام نعاود الحكاية هذه، كل رمضان نعاودوها. شحال في عمرك؟ في عمرك 18 سنه، ما زلت صغير. بصح بابا، صحابي كاع يصوموا. أوه، على بالك بلي كي تصوم تجوع وتعطش، ما على بالكش بها هذه؟ معليش. لا لا، ما نحبش على وليدي يجوع يعطش، لا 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 لا. وفي الدخلة تاع مسيد تاني كاين différence كبيره. Oui خويا العزيز، على بالك بلي غدوه دخلت على مسيد برك خصوني شوية ادوات للطفل. Bon، conteneur تاع اوراق ملونه، conteneur تاع les couches مع المساطير شويه، صحيت، deux conteneurs تاع الكاريس تاع 288 صفحه. معليش معليش، تجيب تاع 96 تاع كل وحده دير لها conteneur. ان شاء الله غدوه، ان شاء الله هيا غدوه. صحيت صحيت صح. مويا مويا. مويا. واش كاين؟ واش كاين؟ قلنا استاذ، اشري كراس تاع 46 صفحة وغلاف اسود وغلاف برتقالي. وهذا واش خصو الكراس هذا؟ واش خصو هذا؟ ها؟ وانا على بالي. هذا الكراس تاع العام اللي فات مليح، او في واحد 20 صفحه، ماشي مليح نبذرو. لا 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 لا، قصدنا جيبوا كراس جديد، واللي ما يجيبوش ما يدخلش يقرا. لا لا، كمل كمل، اكتب في 20 صفحة هذه. روح قول الاستاذه، قول لها قال لك بويا ان المبذرين اخوان. وانا على بالي، انا الاستاذة قالت لي. ولا مبذرين اخوان شياطين، ما نبذروش. هذا الكراس لازم نكملوه تاع العام اللي فات. هو bien sûr، famille pauvre ou riche ما يعاقبوش ولادهم ب la même façon. Tu veux me rendre fou ou quoi؟ Pourquoi papa؟ Qu'est-ce que j'ai fait؟ وعلاش ما درتش التمرينات تاوعك؟ كنت عيان بابا. كنت عيانه؟ Dans ta chambre. Dans ta chambre. Tu es puni. Il ne prend pas de dessert, hein؟ شوف انت، الكرافاش ما ولا ينفع معك، السبته ما ولاش تنفع معك، بصح انا لقيت لك الحل، لا لقيت لك الحل. عجيه، جيبي هريسه. انا ماشي الهريسه، ماشي الهريسه يا بابا، ماشي الهريسه، ماشي الهريسه. معكم مليح. في la fin حبيت نقول لكم بلي رانا في شهر رمضان، وكما على بالكم شهر رمضان هو شهر التوبة والمغفرة والتعاون. ومن نوجه نداء لخاوتنا les pauvres، يا les pauvres، فهموا روحكم شويه، عاونوا les riches. سبحان الله، عاونوهم يشرو تلفزيون 3D، يتفرجوا غير في ال HD. هما يتفرجوا في التلفزيون HD وانتم ما عندكمش même pas واش تاكلوا. لا لا، ماشي هكذا. حنا هكذا. السلام عليكم. كيما على.